السلام عليكم شباب، معكم عبد الرحمن وعبد لكم فيديو جديد. وبهي الحلقة كتير طلبوا مني عالم ما فهموا مني الشرح اللي سويته كيف تضع صورة مصغرة للهي. حأعلمكم هلا هي الطريقة حتكون بالتفصيل الممل. كل ما عليك فعله هون مثل ما قلت لكم. خلينا نفتح صفحة، بنروح على اليوتيوب. انا اليوتيوب تبعي للكمبيوتر. اول شي ححوله للجوال، لان هذا كله هلا عم سويه هلا ما بفيدكم ولا شي لحد الان عم ساوي. بنروح نعمل الجوال. يعني بتسوي اول شي لما تبدا هيك بتشوف هيك قناة عادية، كل اليوتيوب هيك بيكون عادي. بتروح على الاشارة اللي هون يلي قدام البحث، ثلاث نقاط على اليسار فوق، وتحط سطح المكتب. بتحط، ما بتحط من يوتيوب، بتحط من جوجل كروم اجباري. بتلاقيه تحول بهالشكل. لما يتحول بهالشكل، انا ما مستعمل حساب اخي. نفتح هيك وبنحط الاعدادات، نفتح قناة، بنحط الاعدادات، بنحط عرض ميزات إضافية. لما يطلع لك هيك حتحط تمكين، تمكين الفيديو أطول. هون لازم تسجل البلد اللي انت فيها، كيف حتوصل لك الرسالة عبر نصية أو صوتية. بنحط رسالة وبدك تسجل رقمك. بنسجل رقمي وبرجع لكم شباب. باك شباب، لما تسجل الرقم توصلك رسالة، لك وصلت الرسالة. بيعطينا رمز من 6 أرقام اللي حيكون رمز. الرمز هو عبارة عن 217062. نحط إرسال. مبروك عليك، بيكون انت اثبت حالك ملكية حسابك باليوتيوب، انت بيكون حسابك تم اثباته باليوتيوب. هلا بنروح على تحميل، نروح على تحميل، بنحط تحديد فيديو المستند الاستديو. نروح مثلا على مقدمتي الجديدة. بس ليتعالج الفيديو بحط لك تحت صورة مصغرة، صورة مصغرة مخصصة، بتحط عليها، تكبس عليها وبتختار من الصور أي صورة بدك إياها. مثلا أنا هختار مثلا هاي الصورة، هي صورة الشعار تبعي الجديد. مجرد ما حطيناها بتستنى شوي، نرجع نعيدها. لا مو هوني، نروح على ارجع. هاي بحط لك جهاز التحميل، عم يحمل الصورة هلا انه يحطها. مجرد هيك ما تشوفوا انه طلعت الصورة، هاي هي الصورة اللي حتطلع هلا بصورة مصغرة. هون بتكتب الاسم اللي بدك اياه للفيديو، هون الوصف تبع القناة، هون ما بعرف شو لازم تعمل، ما بعرف شو هي هون. خلينا نحط الغاء. طيب يا شباب، هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسى الاشتراك وال like. السلام عليكم. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: subscribe، like، comment، favorite.